الحمد لله العظيم الصمد، ثم الصلاة والسلام السرمدي على النبي وآله وصحبه وتابع يحبهم مع حبه. إليكم طلاب علم الدين هدية تهدي إلى اليقين، مختصر البيان يا إخواني قد جمع البيان بالإحسان. بالشريعة الغراء أهونم إيمان من يكتل كتبالة الإيمان بالأسماء. نعم، الإيمان بأسماء الله الحسنى وصفاته العلى. إيماني مال أفكيسة همتا جنان إني برا مقور ربي في صفوان إسات أمنوا أفكيسة همتا. تضمن الإيمان، تضمن جتون أفكيسة همتا جرا سبسبوال بوستو يزوال مالت إيمان دم الله الإيمان بالأسماء. تضمن الإيمان بالأسماء بالله سموت مامن، والله باريات مامن مقور ربي تأمنوا ججو. والأخذ أهنم ميازن قبتو بالشريعة شريعة قبتو أحكام إسلاما قبتو قولا وعملا ججانس دلقانس قبتو. والأخذ قبتو فبتو موسد ماز بالشريعة شريعة إسلاما. الغراء شريعة إسلاما سنو الغراء إفتو كتات يجو إفتو كتات قوتو كتات قلت عبري ملو يوم الجمالة. المضيئة الكاملة الواضحة إفقلتو كتات. نعم، كان قبتو ججونكا اتدلقوا ججو. والأخذ ماز مالت مسرات ما تكبر مالت فعلا وقولا بنقرم بتكبارم ما سعيت مالت يا الله سمنا بحرياتهم بنسو مامن. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة. نعم، من أحصاها مالت ترجمون عوقو تررتو حصابون قبتوت بنسو يتقبر مالت مكا سقلتني سقل مقور ربي كيسا سقلتني سقل حفظي قمت قبتي إسيسا هبتي كإتدلق يسر ربت. التواب اسم من أسماء الله ومن صفاته. نعم، يقبل التوبة وكذلك أن تتوب. مكا ربي تكو كيستي درك مسديتو جر مقارب عند الله سم ውስጥ ሶስት ግዴታዎች አሉ። አንደኛ ግዴታ የአላህ ስም መሆኑን ማመን፣ መቃረብ ቢተው ከነሱ አመኑ ማረጋገጥ ማወቅ። ሁለተኛ በውስጡ ያቀፈውን ባህሪ ማጽደቅ፣ ሲፈ ኢሰከሰት ሐመተሰን ኢትአመኑ ከነሱ በዛ ማመን ማረጋገጥ። صفة مقاسا كيسة تامت. التواب صفة مالت قبا صفة توبة يقبل التوبة. صدفة سوستين يوس قديتا بزاس مسرات بالله سم. التواب كون توبة ما أدرك مالت توبة قوم جج. الرحمن مقايسات صفة رحمتها قب أن تسأله من رحمتي. السميع مقايسات
صفة أجهوكم يسمع البلا كونجل مراك بنجر كمسرا ونجل مراك البصير مقايسات سمونه صفة بصراك بهين أرججتشو نا أرججتة دليل يسوجتشو مسرا سنت نجر قديتا سنت قديتا لمن صوست قديتا لما عادت بنني ما من يسفل لها فلا حلال غير ما أحله وما يحرم حرم أنت عبده فلا حلال حلال لهنجو حلال يلم نعم حلال يلم غير ما أحله وان إني حلال قول ملئ السو حلال يا رجو نجر سكر بستكر حلال يلم حلال نبالو الله حلال يا رجو يتفقد نجر مالتنا بنجراته يتفقد تكبار مال فلا حلال حلال يلم يتفقد نجر يلم غير ما أحله السو يتفقد نجر سكر نعم وما يحرم الله حرام يا رجل النجار والرب الأرض حرام قوله اتنكلاين هذه أتقربوا تعالون حرم أنتم حرام مهون أمان أنتم حرام نبل حرام مهون أمان أتقربوا أنت عبده أنت سبحانه السو أنت جيتانو تاززو أتقبري تيساتي إني قفتاكيتي أجا جميل جيتشو نعم تازجنا أنت السو أزاجنا أتي أججما إنه أججا أججمي بجتشو باتباع أمره ونهي وان إني أججمو الآن وان إني رادور أرقمو الآن سيكا لكالهم بمكالكال يزون بمتازز من أدرك تاززو أججمي فيه فلا حلال غير ما أحله حلال غير وان إني حلال غير فيدا حلال يهون يا رجل نجر تدق مبت حلال مالت سو حلال يا رجل نجر مو مالت وان إني حلال قليته حلال وان إني حرام قليته حرام هرد في جيش وان حلال فيدا حكمين كيسات تزاز السنة إن الحكم إلا لله لا الله تبارك وتعالى التشريع حق الله عز وجل وحده نعم كراغو وانتو عند النجر مدنجك كل كلمة يفقدال سرو أتسرو مالتي مانو يا الله كربي تجيش نعم الله من على القرآن وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله أمرا أن يكون لهم الخيارة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا هكذا ስለዚህ ረቢን tokko waan tokko murteessinaan murtii isaasan fudhatu qofa ka barbaachisu መቀበል ብቻ mormuun hin ta'u መከራከር መሞገት አይቻልም ለምን ግን መብት አለኝ የለም መብት የአላህ حق يا الله مرجن قبض ربي كفر دم وان إني سأجد جلدي مقف مرجن قبض مبت يلم نعم مبت يلم الله قد قطت الله لهم بتشام مسرات لا من أيبالم ظهر قل لمن 7 ساعات تنش فقط قايلم وده 10 ساعات أهون بقى بزي ساعات فلم وما يحرم حرم أنت عبده أنت مأمور نعم فلا بد من اتباع أمره ونهيه يسون تزاز كالكلا مقبل بتشانو يا الله أماراج مالت نعم وتوحيد الإله وحب ما يشرعه يحبه نعم أصل توحيد الإله توحيد ربي هندن توحيد ربي جتشو أصل توحيد الإله يا الله تبارك وتعالى توحيد مسرته هندن إساء حبه الله الموددنا رب جالته هندن توحيد ربي جالته حبه أي محبته بالقلب بلب الله المودد مالته مسرتاوي توحيد نطب الله الموددنا إلى الله المودد بلب وحب ما يشرعه أكو مريف جنسان السم دنققونم نجر مودد وان إني كراغو إلي وان إني درير سلي سير إسلي جالته جتو يسون هق مودد نعم يسون هق مودد السم يابرارون ميازون نجر مقبل
የከለከለውን ነገር እንደተከለከለ አምኖ መጓዝ ማለት ነው። وحب ما يشرعه يحب ربيني سجالته نمنا وان كان دلو ይሄን የሚያረግ ሰው አላህ ይወደዋል ማለት ነው። አላህ ይወደዋል ማለት ነው። አላህን የሚወድ የአላህን ድንጋጌዎች የሚወድ አላህ እሱን ይወደዋል ማለት ነው። وحب ما يشرعه يحبه الله عز وجل الله يودوال مالته نعم والذين آمنوا أشد حبا لله والمحبة لله والشرع من أعظم علامات التوحيد تلالك كتوحيد ملكتوج وسط عنده من دنو الله مودد اندزهم يا الله دنقاقوج مودد نو مالته قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله نعم يو كرب جالت تنتاتا أنا هردو فاجئيني يحببكم الله رب اسن جالتا الله يوداتشو على مالت سلزي أصل دي نعم وأصل توحيد الإله حبه وحب ما يشرعه يحبه نعم وحب أهل الدين እንደዚሁም ደግሞ የዲን ሰዎችን መውደድ وحب أهل الدين ور الدين اللي جعلته جچو የዲን ሰዎችን መውደድ من كمال التوحيد توحيد የተሟላ እንደሆነ አንድ ሰው أن تحب أهل الدين ور الدين جعلته جچو የዲን ሰዎችን መውደድ والولاء لهم النسون موداجت نعم موداجت ማህቲ ጎለቹ ጀቹ ኢሳኒን ሂሪዮሙ ጀቹ ኢሳኑ ፊት ቀቡ ጀቹ አከ ኡፊት ይላሉ ጀቹ እንደራስ ማየት والولاء لهم النسون موداجت وحب أهل الدين يدين سوتشن مودد والولاء لهم أهل الدين أهل الإسلام جتو ور إسلاما ور شركي في كفر هندم نجتو جالتو وبغض الشرك شركي جبو شرك مطلعت هنا وبغض الشرك شرك مطلعت والبراء نعم والبراء مطلعت هنا وبغض الشرك الشرك سوتشن مطلعت وبغض الشرك شرك مطلعت شرك جبو والبراء قل لاو مطرات يقدموا مطلات ነው አይደል بغض الشرك شركن مطلات والولاء مطرات من فعلهم من شركهم وفعلهم ومنهم حتى يعودوا للهدى ويسلموا من شركهم كشركاتቸው مطرات وفعلهم كتغباراتቸው مطرات نعم የሚሰሩት ሽርክ የሚሰሩት ወንጀል ከዛ መጥራት ومنهم ከነሱ ራሱ መጥራት من ذواتهم እነሱን አለመውደድ አለመወዳጀት ጓደኛ አለማድረግ የውስጥ ወዳጅ አለማድረግ نعم من فعلهم من شركهم وفعلهم ومنهم كراساتهم እስከመች ድረስ حتى يعودوا للهدى ويسلموا حتى يعودوا እስኪመለሱ ድረስ للهدى ودا أي إلى الهدى إلى طريق الحق ودا حق منقل اسكن ملسو درس ودا حق منقل اسكن ملسو درس ويسلموا مسلم اسكن يهونو درس مسلموች እስከሆኑ ድረስ እስልምና ውስጥ የምር እስኪገቡ ድረስ እስልምና ውስጥ የምር እስኪገቡ ድረስ እነሱን አለመወዳጀት ማለት ገባና ኑገለም ይሬኩን نعم وحب أهل الدين والولاء وبغض الشرك والبراء وحب أهل الدين والولاء لهم وبغض الشرك والبراء والولاء لهم والولاء لهم إنه ور ديني إسلامات بجتو يسلمنا هيمانو السووچن موجد جالته موداجت وبغض الشرك شرك مطلعت شرك جبو والبراء مطرات كمن من فعل من شركهم وفعلهم ومنهم حتى يعودوا للهدى ويسلموا من فعلهم كسراتهم كشركاتهم
كونجلاته مطرات من شرك يمشي شرك سانرا قل الله والبراء قل الله من شرك سانرا وفعل دلقا سانرا يك سانرا دلي سان دلقا نرا دانغا ربي دمر نرا دلقا سانرا قوتمت فقاتو ومنهم إسان مرة وقل الله كالناس راسو مطرات كراساتهم الناس على مودد اسكمت كتباله هنگ يوم التجنان حتى يعودوا هنگ دي بيانت حتى يعودوا هنگ دي بيانت للهدى إلى الهدى إلى طريق الحق قرى كرا حقت قرى كرا حقت ويسلموا هنگ إسلام كيس سينانت لغادان اسلام الناس اسكي جابوا درس مالت قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم نعم وقوم إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء ثلاث شمالات نعم بغضاء بغض لأهل الشرك نعم لأهل الشرك والبراءة منهم ومن فعلهم إلى متى نعم حتى تؤمنوا بالله وحده على لم قرانهم زقام قدموا حتى يعودوا للهدى ويسلموا اسلمنا نسكم يزود رسم مالته حتى يؤمنوا بالله وحده نعم من مقتضى التوحيد والعبادة لذي الألوهية والسيادة لذي الألوهية والسيادة من مقتضى التوحيد توحيد بوستك كفاتو نقراتو تشوست نعم توحيد بوستو كيازاتو نقراتو تشوست والعبادة عبادة بوستو كيازو نقروست نعم كاكفو وان توحيدني افكيسة حمت كيسة من مقتضى التوحيد وان توحيدني ديرك امسيسو كيسة توحيد قد كم يارقو نقر مالتنا نعم عبادة يتمالى ام يارقو نقر لا الله تبارك وتعالى عملكم ما طراتنا عبادة ربي في كل ليس سورة لا الله ما طرات عبادة لذي الألوهية انوف لذي الألوهية أبا ألوهياتف أبا عبادة نساف منوف ججو أملكوا للسبتة لم يقبوا الله بتة عبادة ما طرات وهذا من مقتضى التوحيد توحيد كم يسيزون قراتوج إهرو مالت يعني ما يجيبه التوحيد توحيد قد ما رقوا نقر وان توحيد درك أمسيسو كيسا وان توحيد بربادو كيسا تقومالي الله في عبادة وقل ليس جيتشو لا الله أملكون ما طرات مالته نعم لا الله متنانس موارد السنك مودد قوام مالته لا الله لذي الألوهية لا أملكه بالبيت نعم والسيادة لما يماستنابر بالبيت لهونو ينكسنا بالبيت لهونو أبا موتوتا أبا موتي كتئف جيتشو نعم نعم والسيادة لذي السيادة مالت قدم من دالنا يماستنابر بالبيت لهونو الله عبادان أملكون ما طرات مالتنا نعم عبادان ما طرات مالتنا إن شاء الله قطعي سلا أسماء والصفات والثالث التوحيد يا ثقاتي لله في الأسماء والصفات لن كان سجنتا التأمل تلال إن شاء الله سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الرافع سنت الأمل الحمد لله العظيم الصمد ثم الصلاة والسلام السرمدي على النبي وآله وصحبه وتابع يحبهم مع حبه إليكم طلاب علم الدين هدية تهدي إلى اليقين مختصر البيان يا إخواني قد جمع البيان بالإحسان